السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ كلشي لاباس؟ كعانيه؟ كلشي بخير؟ خوتي خواتاتي، انا غبرت عليكم حيت كنت نصلح هاد التكشيطه. شفتوا كيفاش درت ليها؟ واخا هي ما مصلوحاش في عند المول المصلوح، خاصها البريصه، باقي ما ديتهاش ليها. المهم انا غير قديت باش نوريكم. شفتوا كيفاش درت ليها هاد الكريمات ديالها وداكشي، داكشي قاديتو ليها مزيان. شفتوا ليا هانتوما، شفتوا تحتيه درت ليها بحال هذا الشكل. الكفاف راه مازال ما كفيتهاش، على قدر مولاتها تنشوف ليها، شوف القياس ديالها. هانتوما شفتوا كيفاش درت ليها. غنوريكم واحد الماركة عندي راه معوق، شادها غير بسميتو حيت مهرسه ليا هاد سميتها. نوريكم هاد الظهر، ندورها لكم بشوية. هانتوما شفتوا، شوف كيف درت لها هاد السواقة من هنا من هنا. مولاتها راه خاصها يحزين، وراه درت فيها العرض مزيان. ايفازيجات بالطريقة ديالها كيفاش. ما عنديش شي ماركة اللي هي زوينة، ماشي بحال اللي كنت في البداية تنشدهم من عند هذوك هما ديال الحوانت اللي حدايا. دابا خديت هذه ورخيصه، عرفتي قال لي نترخصو تتخليها نصو، دغيا خسرت ليا. المهم بغيتكم تشاهدوا معايا غير الطريقة. دابا نعاود نخدم معكم هذوك القلبيات، نوريكم الخدمة ديالها. هذه دابا درت ليها هكا ودرتها غير نص طوق نص كم، ما عندهاش، ما درتش لكم. هانتوما نوريكم من هنايا شفتوا كيفاش درت ليها الطريف، درتها هكا نص باش تجي زوينة هكا تكشيطه. بقى ما تندير المصبانه باش تصلح مزيان. بصح المصلوح ديال الدار ما جابش ليا الصليح زوين. خوتي خواتاتي، عندكم ما تقولوا لي رايكم في هاد سميتو، واخا تنتعطل عليكم. سمحوا لي خوتي خواتاتي، انا غادي نعاود نوريكم واحد القميص اخر خيطته، لكن باقي ما درتش ليه هاد، بغيت نديرو بحال الجلابه بحال داك القميص بالعبايه ديالو، باقي ما خيطتهاش. حيت مولاتو قالت لك بغات تفصل جوهره في الزرق. هانتوما خوتي خواتاتي، هاد القميص درتو بحال هاد الطريقة، شفتوه طريقه زوينة هكا جات. باقي ما كملتوش بالعقيق باش نديه تا هو المصبانه، بقى لي هاد شوية تاع العقيق هادي بغيت نصور، وكانوا قلت نصورو بلا ما كملتو. باقي خصو تا هو المصلوح مع هادشي خيطتو دابا هذاك البلاصة الخياطة باقا تعكرش ليك الثوب. تا شفتوا الطريقة كيفاش درت ليه. هانتوما الكميمات ديالو، هاد الخديمه راه زوينة. هانتوما شفتوا كيفاش جا، جا زوين. هذا هو اللي بغيت ندير ليه جوهره حتى هو بحال داك بحال السلهام ولا شتي يقولوا ليه. المهم راه ما كنعرفش السميات، المهم بحال السلهام هكا تيدار من فوقو. بغيت نديرو ليه بجوهره في الزرق. هانتوما دابا هاد الماركة راه ما تتهزش هكا، شوفوا هاد الخديمه ديال الحميمصه اللي كنت وريتكم، راه كنت حاطه هاد القلبيات، راه حطيتهم في القناة. هذاك الاخر تاع جوهره نيت قلبية بحال هكايا في الغوص، باقي ما صوبتهاش، باقي ما خيطتش هذاك القميص. غادي نوري لكم حتى هو، تشاهدوه معايا. خوتي خواتاتي، ما تنساونيش من اللايك وما تنساونيش من الدعم ديالكم، وشكرا لكم، شكرا بزاف. كل ما تيدخل القناة ديالي وعجباتو يبارطاجي، الله يجزيكم بخير. راه محتوى واخا انا ثقيلة هكا في الخدمه، ما تنخدمش دغيا، ما تنحطش فيديوهات متابعين، ولكن راه تندير حاجة زوينة حتى نوريكم. خوتي خواتاتي، ما تنساونيش من اللايك وما تنساونيش من الدعم ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف، ونهاركم مبارك يا رب علينا وعليكم يا جميع المسلمين. شكرا لكم.